السلام عليكم، يا رب تكونوا بخير جميعا يا حلوين. النهارده هنعمل كيكه الشوكولاته القطنيه، حاجه كده تاكلوها تحسوا انكم بتاكلوا اطرى كيك في الحياه. وتخيلوا كمان ان هي بيضه واحده بس. فوق كل ده مش محتاجين لا مضرب ولا خلاط ولا عجان ولا كركبه كتير ولا نوع معين من القوالب. الموضوع للناس الكسلانه، الناس البردانه، واللي حابين ياكلوا حاجه حلوه كده ويقوموا المطبخ يحضروها في دقايق ومتاخدش معاهم اي وقت. حابه اقول لكم النهارده الكيك ده علشانكم، هتاكلوا حاجه حلوه من ايديكم بأبسط المكونات وبأسهل طريقة. إذا أنتم مبتدئين، لو الكيك بيفشل معاكم دايما فالكيك ده هيطلع ناجح جدا معاكم، ومش هتصدقوا إن الكيك ده بيضة واحدة وما أخدش أي مجهود تماما. كيك طري زي القطن بطعم الهوهوز، هتدوبوا كده وانتوا بتاكلوه. اعملوا لي لايك وتعالوا بينا نبدأ بالوصفة على طول. كالعادة أول حاجة هنعملها هنسخن الفرن بتاعنا على حرارة 180 ونقفل الفرن ونبدأ نجهز القالب. مش محتاجين نوع قالب معين، أي صينية مدورة كده عندنا، أي طاجن عندنا مدور مقاس 30 هيبقى بيرفكت جدا وهيطلع نتيجة مظبوطة للكمية دي. بجيب قالب الزبدة أو معلقة سمنة مثلا أو معلقة زيت، وببدأ إن أنا أغلف القالب من جوه بالطريقة دي. أنا بحب أغلف من القالب على طول كده علشان لما باخد زبدة في الفرشة أو باخد سمنة في الفرشة بيبقى تنظيفها رخم شوية، فمن القالب كده أسهل معانا. جهزنا القالب نسيبه بقى على جنب ونحضر الكيك بتاعنا على طول. سريعا كده نخلط المكونات الجافة مع بعض. طبق عميق فيه كوباية ونص من الدقيق، بحب استخدم دقيق الفاخر دايما في وصفات الكيك، لو مش موجود استخدموا دقيق اللي هو المتعدد. عندي هنا كمان معلقة صغيرة من البيكنج باودر ونص معلقة صغيرة من الملح، هزودهم على الدقيق وهزود كمان عليهم نص كوباية من الكاكاو الخام الغير محلى. زودت عليهم كمان نص معلقة صغيرة من البيكنج صودا اللي هي صودا الخبز أو بيكربونات الصوديوم، نص معلقة صغيرة يعني تقريبا ربع معلقة، مش أكتر من كده، حاجة بسيطة جدا وتكون ممسوحة. نقلب المكونات الجافة دي مع بعض ونسيبها على جنب. طبق عميق بزود فيه حبة بيض تكون كبيرة والبيض يكون بحرارة الغرفة. بزود على البيض معلقة صغيرة من الفانيليا، فانيليا بودرة أو فانيليا سايلة، أي حاجة موجودة عندنا. زودت عليهم كمان كوباية واحدة من السكر. بمضرب يدوي أو بمعلقة خشب هنبدأ نخلط المكونات دي مع بعض. بخفق كويس لحد ما ادوب السكر، يعني نوعا ما ندوبش قوي أو ما نخفقش قوي، هي الكيكة دي مش محتاجة خفق كتير عموما. نبدأ بقى نزود المكون اللي عليه الدور وهو الزيت. زودت بالظبط ربع كوباية زيت، وزودت عليهم كمان كوباية إلا ربع من الحليب. الحليب يكون بحرارة الغرفة أو ممكن يكون دافي حاجة بسيطة قوي. زودت عليهم كمان معلقة صغيرة من القهوة سريعة الذوبان. القهوة من الحاجات اللي بتظهر طعم الشوكولاتة أكتر، يعني الكيكة مش هيبقى طعمها قهوة، هي تبرز لنا طعم الشوكولاتة أكتر. نخلط كل المكونات دي مع بعض، بعدين نبدأ نزود عليهم المواد الجافة. نجيب مصفى ونزود عليهم المواد الجافة اللي احنا خلطناها في الأول، اللي هما الدقيق والكاكاو والبيكنج باودر البيكنج صودا والملح. تمام قوي كده. بجيب المضرب بتاعي أو المعلقة الخشب مثلا لو ما عندناش مضرب، ونبدأ نخفق المكونات دي كلها مع بعض لحد ما نتأكد ان الدقيق بتاعنا اندمج كويس جدا هو باقي المكونات الجافة، مفيش اي حاجة مكلكعة قدامنا او عاملة حبيبات، يبقى كده تمام قوي. هزود بقى هنا اخر مكون وهو المكون اللي بيديني طعم الهوهوز او بيخلي الكيك ده طري جدا. بزود بالظبط نص كوباية من المية المغلية. المية تكون بتغلي واحنا بنضيفها في الخطوة دي. هنخفق بقى كل المكونات دي مع بعض لحد ما القوام بتاعنا يبقى ناعم ومتجانس مع بعضه زي ما انتوا شايفين كده. بصب الكيك بتاعي في القالب وبدخله فرن ساخن مسبقا على حرارة 180. الرف اللي هو في النص هتاخد معاكم بالظبط 30 دقيقة، ما تزودوش عن 30 دقيقة علشان وش الكيك ما يشققش معاكم. وده الكيك لما بيطلع من الفرن بسيبه بقى يبرد على جنب، وبعدين بحضر الصوص بتاعه. تقدروا تحضروا اي صوص شوكولاتة زي ما تحبوا، لكن انا دايما بحب احضر معاها صوص القشطة، عملناه قبل كده كتير وهيليق جدا كمان مع الوصفة دي. بحتاج علبة قشطة 170 جرام، وبحتاج معاها 250 جرام من الشوكولاتة. اي شوكولاتة تحبوها، دارك بالحليب، اي نوع تكونوا بتحبوا طعمه ممكن تستخدموه هنا. ممكن تدوبوهم في الميكرويف او ممكن كسرولة على النار او حلة صغيرة على النار، نحط فيها القشطة ونكسر عليها الشوكولاتة. برفعهم على نار هادية جدا وبفضل اقلب لحد ما الشوكولاتة تدوب والقوام يبقى ناعم معانا كده زي ما انتوا شايفين. اول ما بيدوب معايا وبيبقى ناعم كده باخده واصبه على الكيك على طول. الكيك اذا حابين ممكن نسقيه معلقتين من الحليب، لكن هو بالنسبه لي كان طري زي القطن وما كانش محتاج اي حليب تماما. بصب عليه صوص القشطه وهو كده لسه ساخن علشان يتوزع عليه على طول، وبس كده. ممكن نديله من فوق رشه كاكاو، ممكن سبرينكلز،
ممكن جوز هند، اي حاجة تكونوا بتحبوها ضيفوها فوق كده، او ممكن سادة كده زي ما هو. اوقات بعملها ببشر شوكولاتة بيضة، يعني اللي موجود عندي بزين بيه. تقدروا تقطعوها وتقدموها، او احنا بنحب ناكلها بالمعلقة كده. الكيك طري زي القطن، يعني يستحيل حد يصدق ان الكيك ده اتحضر بالطريقة البسيطة دي، وكمان ببيضة واحدة بس. طعمه كيكات الهوهوس، لكن احلى كمان. صوص القشطة من الحاجات اللي بحب اعملها دايما، لكن هو لايق قوي مع الكيكة دي. هو معلقة ورا معلقة وهتقولوا يا جماعة حد يوقفنا، يعني طعمها بجد يجنن. الوصفة دي وصفة الشتا الرسمية، أتوقع هتعملوها دايما، مش محتاجة غير 10 دقايق بس واقفة في المطبخ وهتبقى جاهزة معاكم على طول. جربوها واستنى رأيكم، زي ما بعتولي آرائكم عن وصفة كيك الزبادي اللي نزلنا قبل كده، يعني تقريبا كلكم جربتوه. جربوا بقى الكيك ده كمان، وأتوقع إنه هيعجبكم أكتر بكتير. اعملوا لي لايك، متنسوش الشير، ولو مش مشتركين اشتركوا وفعلوا جرس التنبيه علشان يوصل لكم إشعار بأي وصفة جديدة. أشوفكم على خير في فيديو جديد، مع السلامة.